حوستوا الوصفة تاع fondant chocolat، راني لبيت الطلبيه تاعكم ودرت لكم احسن fondant chocolat تقدروا ديروها في المنزل بطريقة سهلة وسريعه، يجي سايح من الداخل وبزاف بنين كما راكم تشوفوا وخفيف. الحاجة نوجدوها الخليط تاعنا الاول اللي فيه 160 غرام تاع شوكولا سوداء مع 130 غرام تاع زبده، نديروهم في حمام مائي ولا micro-ondes. اما الخليط الثاني اللي فيه 3 حبات تاع البيض مع 100 غرام تاع السكر، نخلطوهم مليح بالخلاط الكهربائي كما قاعدين نخلطوهم مليح بيدينا حتى يذوب معنا هذاك السكر. جيبوا هذيك الشوكولا اللي كنا ذوبناها في حمام مائي ولا في micro-ondes، لازم تكون سخونة بزاف، نضيفوها للخليط تاعنا الثاني تاع البيض غير بالتدريج حتى يتمازجوا المقادير مع بعض ونتحصلوا على هذا الشكل. نضيفوا 50 غرام تاع فرينه على زوج مغارف كبار تاع فرينه، نخلطوهم مليح باش نتحصلوا على هذا القوام ونجو نفرغهم في les ramequins تاعنا. كنت استعملت هذو les ramequins تاع الالومنيوم، كما قاعدين تستعملوا اي ramequin عندكم في المنزل. دهنتهم غير بشوية تاع الزبده، فرغت فيهم كامل هذاك الخليط، درتهم يبردوا في ال congélateur 5 دقائق ونحيتهم باش نطيبهم. لمدة الطهي تكون على 9 دقائق على درجه حرارة 200 درجه، وشهيه طيبة.